عشان اقول لكم شيء واحد، هالغرفه بس خاصة بالملوك ورؤساء الدول والامراء واصحاب الاموال ورؤساء الدول. طبعا انا بس تكرموا علي ودخلوني اليوم، قالوا تفضل شوف. بس شوفوا الشايل، شايل ذي حقت المرحوم الملك عبد الله بن عبد العزيز. يعني هذا الشخص الله يرحمه كان يتعطر منها بالحالة، بس يا الله يغفر له. هذه الحين هذه النيبالي يا ابو ركان. هذه بكم الان؟ هذه ب 50000 ريال. 50000 ريال؟ اي بالضبط. يا رجل. اي. هذه جغمتين تروح مباشرة. 50000. 50. الملك فهد. هذه خلطة الملك فهد. بالضبط. عطني يدك. wow wow. ايش هذه؟ هذه خلطة الملك عبد الله الله يرحمه. تولى بكم؟ 15. يا بلاش يا بلاش، انا اذكر اخر تورة شريتها ب 220 ريال، ما شاء الله ما شاء الله الله الله. 5000 ريال يا جماعة، هذه صغيرة صغيرة والله صغيرة، شو 5000 5000. لو تنفضني ما تطلع. بس والله عندهم عطور صراحة. هذا كلام لما تقول خلطة الملك عبد الله يعني إيه. ما يستخدمها الملك عبد الله رحمه الله عليه. اي هو اللي خلط. والملك سلمان اها. وعنده واحدة ثانية الملك سلمان. بعد وما حد ياخذ منها ابد. لا هو شخصيا. ومن ذاك الوقت لحد الان وهي قاعدة شغالة. هذا اللي ب 5000 ريال؟ هذه هي. والله انها تستاهل 5000. احس انه باقي فيها 300 ريال. اغلى خلطه عندكم يا ابراهيم القرشي وش هي؟ في عندنا النيبالي 50000 التولة. تنشرب ولا بس تتعطر فيها؟ تتعطر. بس ويني ويني؟ الحين أجيب لك. ورني اياها ورني ورني ورني. كم قيمة هذه الشنطة؟ هذه 5 مليون ريال. 5 مليون؟ 5 مليون في احد معه ولا نذبحه؟ 5 مليون؟ 5 مليون يا رجل. إيه.